أتيت أنا العراق وليس عزمي هوى سهلا ولا أخذا بمني، فليس لأن في عيني احمرارا وأن مخصري سهل التثني، وليس لأن في شفتي أنثى يغنجها الدلال، ولا لأني، ولكن جئت شاعرة وأدري يعبد لي طريق المجد فني. وكنت تركت في بغداد قوما سلام الله بينهم وبيني، أضأت قلوبهم زمنا وقلبي أضيء بهم، فمتكئي وركني وقفت بسوحهم عزاء إلا من الألق المكابر والتمني، وصوت ظل منتفضا جسورا يجوس وصوت ظل منتفضا جسورا يجوس شعاعه في كل دجني، هو الصوت القديم وما توانى يقدم رأس صاحبه بصحن. لو امتد الزمان وشاب شعري وأرعشت اليدان ورك جفني ولملمت السنين على جبيني معاناتي وأسفاري وحزني، وعدت يقودني طفل وأهوي وتسندني عصا ويميد كوني غدي أمسي وبينهما فراغ نسميه، ولكن ليس يعني. إذن لأتى بكم يوم كهذا يجل رميمه عن كل دفني، إذن لأتى بكم يوم كهذا يحيي الصوت لا ثوب المغني. أنا بدوي دني ما يزال به قلق من بيوت الشعر، سبقت المها فالمها ها هنا لها مبدع ولها مستقر، يفتش عني أخ في العراق ويلمحني فجأة في قطر، يقولون ملك العروبة أنت وفي كثرة المالكين الضرر، كمنزل جدي ظل مشاعا فأهمل عمرانه واندثر. ألا ليت لي مالكا واحدا يخفف من سنوات الضجر، وليت اجتماع العروبة حولي له شبه في أمور أخر. وأشهد أني رأيت شعوبا وسافرت حتى مللت السفر، فلم أرك العربي جوادا ولا مثله سيدا مقتدر، حفيف العباءات جود وعود ونفح المروءات خفق الغتر، وتلك السياسة يوم لنا ويوم لنا آخر ينتظر.